الو، حياك الله ابو سرامية، ترى الله يساعدك. شلونك؟ شلون صحتك؟ الله. ايه يا اخي الخاطر الله، قلت لك عادل عبد المهدي تعطي الوزارة مال النفط. نعم يا اخي، وزارة المالية شو تعطي له يا مالي نوري؟ عادل الله نخرب. نعم يا علاوي، وش طيته؟ وزارة المالية، وزارة المالية بيستفاده والله، هواي كلش بيستفاده. ايه يا باشا، احنا هم نريد لنا حصة، ترى احنا من النفط هم نريد لنا حصة، باكر نشتري لنا طري شيء من عندي. نعم ايه خويا، شوف اذا ما تنحل شغلتكم وانت لا تلعب وياي، صدق واحد تقدر لك. نعم صحيح، وياك ندور كان وياك. ليش بلا هم اسالك سؤال، لماذا قصيته من ذاك يوم 60,000؟ شنو يعني اكو الميزانية يعني ناقصه شنو؟ صحيح رواتبكم على 17 مليون انتم. ايه نعم نعم، يعني راح ترجح لي 60 انت. نوري جماعة صاروا عرفها نوري. نعم الله يستر عليك، بارك الله بك. انا عاد الليل اروح بالقهوة منتظرهم. ايه نعم، شاي شاي جبنا شاي شاي. نعم نعم نعم. سن الذيب، سن الذيب كلها تقول احنا عد عينا نوري. صحيح عد عيناك والله العظيم نموت قبلك. خايف خيولون ذا شنو مهدي، شنو عاد المهدي شنو؟ لا يلعب ذيله والله العظيم عدمه. احنا نريد والما نريد نطردوه. يلا مع السلامة، رصيدك خلص راح احولك دولار وراتبك غريب. يلا مع السلامة، حياك الله.